الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، من تصله هذه الكلمة، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته، وأسأل الله جل وعلا أن يبارك لي ولكم ولجميع المسلمين في الشهر المبارك، وأن يرزقنا فيه الصلاة والصيام والقيام وقراءة القرآن والذكر والشكر. وأسأله تبارك وتعالى أن يجزي ولاة أمرنا خير الجزاء على جهودهم المباركة في الحرمين الشريفين في خدمتهما وفي خدمة بيوت الله جل وعلا وتهيئتها، والشكر موصول لوزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد ولجمعية الدعوة في مدينة أبها وما حولها، فشكر الله للجميع. والكلمة تتعلق بختم القرآن في رمضان، فإن من السنة ومن المستحب ومن الأدب الشرعي أن يكون للمسلم أقل شيء في شهر رمضان أن يكون له ختمة كاملة. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يستعرض القرآن مع الملك الموكل بالوحي مرة واحدة في كل رمضان، في آخر رمضان صامه استعرض القرآن مرتين، فكأن ذلك يكون بمثابة ختمتين، فحري بالمسلم، فهذه سنته صلى الله عليه وسلم. وهذه السنة تدل على أن المسلم ينبغي أن يغتنم الفرصة التي فسح الله له بها في الأجل وفي الصحة وفي العافية، حتى لا يصاب بالغبن. فقد صح في الحديث: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. وإن زاد فحسن، وينبغي أن يزيد، لأنها أن يزيد عن ختمة أو ختمتين. لا يعني ذلك القراءة التي تنافي الآداب الشرعية من حيث الطهارة ومن حيث التلاوة ومن حيث الترتيل ومن حيث التدبر ومن حيث التفكر. قال الله تعالى: ورتل القرآن ترتيلا، وقال: أفلا يتدبرون القرآن. ولكن مع هذا فالحمد لله في العمر فسحة طيبة، وفيه خير كثير وصحة وفراغ ونعم وأرزاق وتفرغ للخير وللطاعات، ينبغي أن نحرص على ذلك، فإن هذا من شكر النعم. وقد كان السلف الصالح يحرصون على قراءة القرآن في شهر رمضان، ويختمون الختم العديدة المتعددة الكثيرة المتكاثرة، وربما ينقطع أحدهم عن الدروس العلمية وعن غيرها من الأعمال إلا ويقول: هذا شهر رمضان شهر القرآن. فأهيب بنفسي وأدعو نفسي وأذكر نفسي بذلك، وأذكركم جميعا أيها الإخوة والأخوات الفضلاء والفاضلات على اغتنام هذه الفرصة المباركة، وأن نختم القرآن ختما عديدة مع المحافظة على آداب التلاوة من التفكر والتدبر والترتيل. وقد كانت تلاوته صلى الله عليه وسلم كما تعلمون، وقراءته ترسلا كما هو معلوم، والأجر عظيم والثواب كبير والجزاء والعطاء من الله كثير كثير. فالله أسأل الله لي ولكم وللمسلمين أجمعين التوفيق والسداد والعلم النافع والعمل الصالح، وأن يعيننا جميعا على ذكره وشكره وحسن عبادته، وعلى تلاوة القرآن والصلاة والصيام والقيام والذكر والشكر، إنه ولي ذلك والقادر عليه. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته.